جايز بالحلقة العاشرة للتوتوريال تبعنا رح نحكي عن 3 قصص. أول شغلة رح نرجع نحكي عن الاف والاس، لأنه اجانا بعض الأسئلة عن هيديك الحلقة، رح نرجع نتطرق لها بشكل سريع. ثاني شغلة رح نحكي عن الفور لوب، ضروري تركزوا معنا بالفور لوب لأنه هيدي كتير مهمة. ثالث شغلة رح نحكي عن التابلو أو عن الاريز. كل هودي الكلمات الغريبة رح بتشوفوا شو معناتها بهيدا الفيديو. خليني أقول لكم إنه most probably آخر فيديو لنا رح يكون فيه هالقد تيورية، وديك الفيديوز رح يكونوا أكثر كتوتوريالز. ومثل ما وعدناكم ببداية هيدا التوتوريال، كل 5 حلقات رح يكون في مقابلين بروجكت، فنكست بروجكت بعد هيدا الحلقة هو بروجكت كتير مهم، بس هيدا الحلقة كتير مهمة تتقدروا تعملوا هيدا البروجكت. فبدنا منكم ورقة وقلم، أردوينو وبريد بورد، 6 ريزيستانس و6 لدات حيلا لون انتم بتختارون. خلونا بالاول نرجع نعمل ريكابيتولاسيون كثير سريعه عن الاف والاس، نجرب نجاوب بطريقه جديده عن كل الاسئله يلي اجتنا من هيديك الحلقه، ونحكي عن الفور ونحكي عن الاريز، ونبلش نطبق على الاردوينو. ليش جمعت هودي الثلاثه نوسيون بفيديو واحد؟ لانه نفس السيركوي اللي نحن رح نعمله وهن شوي قراب من بعضهم ورح يتداخلوا. سو منفوت على فايل examples كنترول، مننقل if statement conditional. هلا هيدا البروجرام مثل ما شايفين مقسم ل3 اقسام او 4 اقسام بشكل اساسي. اول قسم هو عباره عن الكومنتير يلي رح بيشرح لنا مثل ما تعودنا، بيشرح لنا السكتش شو بيعمل، هيدا البروجرام شو بيعمل. تاني بارتي هي اذا بدنا هن الفاريابلات يلي نحن بدنا نستعملهم، والثالثه هي الفويد سيت اب، والرابعه الفويد لوب. هلا خلينا نبلش بالاول نحكي شو هيدا البروجرام شو رح يعمل. ان فات هيدا البروجرام فيري سمبل، بس عم بيقلنا انه انا رح بحرك بوتنسيومتر. دونك انا بس عم بعمل لكم ريزومي عن الكومنتير هلا. دونك انا رح بحرك البوتنسيومتر تبعي، اذا الفاليو اللي عم باخذها من الازيرو فوق ال 400 بضوي اللمبه، اذا تحت ال 400 بطفي اللمبه. اوكي، دونك بهيدي الطريقه اذا فوق ال 400 بضوي اللمبه، تحت ال 400 بطفي اللمبه. هلا اكيد الكونستنت انت هيك بتلفت النظر بالانيسياليزاسيون تبع الفاريابلات. دونك هون عم نشوف انه الكونستنت انت عن جد بتلفت النظر. نحن بنعرف انه كنا نقول انت انالوج بن ايكوال اي 0، بس ليه هالمره استعملنا الكونستنت اللي استعملنا هي العباره اذا بدكم. ان فات انا وقت اقول له للبروجرام، وقت احط سي او ان اس تي، وقت احط انه انا هيدي الانت هي كونستانت بالنسبه لإلي، دونك بمنع انه تتغير الفاليو تبعها بعدين. شو يعني بمنع تتغير الفاليو تبعها بعدين؟ يعني انا بالنسبه لإلي اذا جيت هلا شي محل قلت له انالوج بن ايكوال A1 مثلا، ما رح يخليني، لانه A1 صح هي فاريابل بس هي كونستانت. هلا رح تقولوا لي انه شو لها معنى؟ ما هي الفاريابل انا بستعملها تغير الفاليو تبعها، صحيح، بس في اوقات الفاريابل تبعي بدي استعملها وما بدي غير الفاليو تبعها، لانه ما بدي انا بالبروجرام اعمل حيلا خطأ غير هيدا الفاليو. واهم فاليو هون ما بدي غيرها هي الثريشولد تبعي. دونك انا ما بدي غير ال 400، يعني ما بدي انا وعم بكتب شي مره هيك بالغلط غير ال 400، كرمال هيك بعملها كونستانت. دونك اذا حطيت انت ثريشولد ايكوال 400، في هون لسبب ما من الاسباب تتغير هيدي ال 400، ما بعرف اعمل غلطه بالبروجرام غيرها، دونك بيتغير الثريشولد تبعي، دونك بيتغير البيوت تبع البروجرام، بينما انا بدي اياها تبقى كونستانت. دونك حتى لو غلطت وغيرتها رح يعمل ايرور، ما رح يعمل كومبايل البروجرام تبعي. دونك هيدا اذا بدكم تاني بارتي على السريع. هلا تالت بارتي مثل العاده قلنا له دونك قبل ما نرجع نوصل على تالت بارتي خليني ارجع لكم فوق. دونك انا الانالوج بين تبعي هو اي 0، يعني انا بالنسبه لإلي البوتنسيومتر السورتي انالوجيك تبعه موصوله على الازيرو تبعي، على التريز رح وصل اللاد يلي رح بتضوي، وال 400 هو الثريشولد تبعي. اوكي، في غيرها ما بيأثر، بس انه هو بالاكزامبل حطيتها 400. هلا بالفويد سيت اب قلت له انه الليت بن يعني هي التراث هي اوتبوت، انا هيدا البن بدي استعمله كاوتبوت، وفتحت سيريال كونكشن مع البي سي تبعي، قلت له سيريال بيجن وحطيت له السرعه.
اكيد هودي التفاصيل شايفينهم بالحلقات اللي قبل. دونك انا اكثر شيء بهمني فصل عن الفويد لوب. جينا على الفويد لوب، قلت له بقلب الفويد لوب عملت انيشاليزاسيون لفاريابل جديده اسمها انالوج فاليو، وحطيت بقلبها الفالور يعني عم بتطلع على الانالوج ريد. تتذكروا هون قلنا انه الانالوج ريد بترجع لي فاليو بين 0 و 1023. دونك هيدا الفاليو اللي بين 0 و 1023 حطيتها بالانالوج فاليو. عم بقول له اذا الانالوج فاليو بلو جراند كو ثريشولد، بلو جراند ستريكتومون يعني اذا كانت 400 ما بيفوت على الاف، اذا كانت 401 بيفوت على الاف. دونك اذا كانت الانالوج فاليو اكبر من الثريشولد تبعي بليز ضوي لي الليد ديجيتال رايت ليد بن هاي. else اذا ما كانت اكبر بفوت على بفوت على الارث، دونك بحطها ديجيتال رايت ليد بن لو. هلا الفكرة شو هي؟ الفكرة إذا أنا بشيل الأرث، في بعض الأشخاص طلبوا توضيح على الإف والأرث، دونك هون رح نستغل هيدي الفرصة وأشرحها. أنا إذا بشيل الأرث من هون تو كلمة بشيلها هيك بهيدي الطريقة، دونك هو شو رح يعمل بالأول؟ احسبه أنا برمها وطلعت له 200 ما بيفوت على الإف بتضلها مطفية، 300 ما بيفوت، 400 فاتت ضويت، اوكي احسبوا رجعت صارت 350 بتضلها مضويه، لانه اوكي انا ما عم فوت على الاف، ما عم برجع ضويها انتر جيمين، بس هي بعدها مضويه، ما رجعت قلت له طفيها. دونك مهم انه اذا بدي اعرف انه ما فات على الاف استعمل الارث. دونك هون بالارث بقول له ديجيتال رايت ليت بن لو. دونك كل شيء موجود بالارث منه موجود بالاف. اوكي يعني اذا انا ما فتت على الاف اكيد رح فوت على الارث، بس مش بس اذا ما في else وما فت على الاف دونك ما في اعرف، مثل ما هلا صار هون. هيدي اذا بدكم باختصار شديد. اكيد بتقدروا ترجعوا تشوفوا الحلقه اللي قبل يلي شرحنا فيها مفصلا عن الاف والارث. برجع على السيريال دوت برنت الان، بحط الانالوج فاليو تبعي وبرجع بعمل ديلي 1 بس تقدر تكون سريع الخبريه تما انطر كتير، تما انطر بين تغيير وتغيير تاني. دونك هي بمختصر شديد شو بيعمل هذا البروجرام. هلا رح نعمل له ابلود ونشوف، رح نعمل السيركوي تبعه نعمل ابلود ونشوف شو عم بيصير قدامنا. دونك من بعد ما شرحنا البروجرام تبع الاف ستيتمنت، خلينا نقول كيف بدنا نوصل القصص بشكل كتير سريع. نحن تعودنا على توصيلة البوتنشيومتر تبعنا، فعنا اول طرف بنوصل على 5 فولت، تاني طرف على الجراوند، والنصانية بنوصلها على الازيرو. كرمال الليد يلي بدنا نوصلها على البن 13 بنوصل من البن 13 على الريزيستانس 330 اوم، من الريزيستانس بنوصل على الاجرة الطويلة تبع الليد، وبنرجع من الاجرة القصيرة بنروح على الجراوند. خلينا نشوف باللاب كيف طبقناها. سو جايز هلا بدنا نعمل الشيما تبع الاف ستيتمنت. فشو رح نعمل؟ رح كمان نشكل بتعرفوا البوتنشيومتر تبعنا يلي شغالين فيه من قبل. اوكي شكيناها. اول طرف قلنا بنوصله على الجراوند، تاني طرف او ايه انه تاني طرف بنوصلها على 5 فولت، والطرف النصاني بنوصله على الازيرو. هلا الليد تبعنا هي البنتريز. نحن عندنا ديجا ليد موصولة على قلب الاردوينو يلي هي الانديكيتور يلي مرة حكينا عنه بالانترودكشن اذا بدكم تبع الاردوينو، بس انه هلا نحن اللي رح نعمل رح نحط ليد تبين معنا بالفيديو. Donc 8, 9, 10, 11, 12, 13. هيدي ال 13 بنحطها هون، وهيدي الليد نقيناها روج. هلا اللي رح اعمله انه الاجر الطويلة على البلوس والاجر القصيرة على الموا. رح استغل الفرصة انه انا ديجا استعملت هيدا الشريط للموا، دونك اللي رح اعمل اني رح شيل الشريط لورا، استعمل نفس الموا على البريد بورد توفر الشريط. هي الكونسيبت مش بس توفر الشريط، يكون كمان افيكاس وما تصير عجقة شرايط. هلا يمكن بتقولوا لي اوكي بحط شريط شو بيأثر، بس بعدين رح تصير تأثر. رح اعمل ابلود للاف ستيتمنت كونديشنال وراح ابرم. دونك راح ابرم بنفس الوقت رح بقرا سيريال من اللابتوب، وراح اخذ لكم اياها كمان سكرين شوت تشوفوا بنفس الوقت انا شنو عم بقري منها. دونك هيدا بالاول اخذها سكرين شوت، ثانية سكرين ريكوردينج، سوري سكرين شوت.
اوكي دونك رح اخذها سكرين ريكوردينج، رح اعمل الابلود. اوكي رح بلش اقرا. دونك انا هلا عم بقرا هون، رح كبرها تشوفوها. دونك انا هلا عم بقرا الف. اذا بصغر تطفي مثلا 223 330 هلا او شيء. عم بيهز بورت اليو اس بي عندي، بعتذر عم تقطش السيريال. دونك اذا شايفين مثلا هلا 223. هلا فيكن اذا عبالكن هيك تتسلوا تجربوا تسقبوها يعني بين ال 400 وال 300 هيك تصير تعمل بلينك. بس اذا عندكم البوتنسيومتر دقيق عادة ما بتعملها، هيدي بتعطيكم فالور نظيفة. فانا عندي ما رح تعملها لانه البوتنسيومتر نظيف. اوكي دونك جايز هيدي هي اذا بدكم بالتفاصيل. دونك انا هون بعلي بس اطلع فوق ال 400 بتضوي، بس انزل تحت ال 400 بتطفي. رح نشوف هلا بقية القصص اللي هن الفار والاري. جايز بعدنا شايفين الاف، هلا رح نتعلم شوي عن الفار يلي انتم شايفينها قدامكم. بتاخد اذا بدنا نقول بتاخد 3 بارامتر، بس انه هن منهم 3 بارامتر بحد ذاتهم، يعني كلمه بارامتر يمكن هون ما بتصح. هلا رح نفسر اذا بدكم بالتفاصيل الممله شو قاشعين قدامكم. الفار يلي قدامكم اللي انتم موجوده بتحط لي كل البنز من 2 ل 4، بتحط لي اياهم اوتبوت، مش من 2 ل 5، من 2 ل 4. رح نتعلم شويه تفاصيل تنقدر نفهم شو اللي مكتوب قدامنا. دونك الفار بالاول بتاخد ستارتينج بوينت، بترجع بتاخد اند بوينت، وبتاخد الستيب. يعني اذا برجع لورا اخذت الستارتينج بوينت يعني بن ايكوال تو من هون بدي بلش، الاند بوينت بن اصغر من 5، والستيب بن بلس بلس. بن بلس بلس يعني هي بن ايجال بن بلس 1، يعني الستيب تبعها هي بلس 1. دونك بعيد سريعا starting point end point step، هيدا اللي لازم ينحفر بذاكرتنا. لكن انا اول ما بدي اعمل الفار بدي افكر ليش عم بعمل فار، من وين بدي بلش، وين بدي خلص، وقد ايه بدي امشي، قد ايه الفشخه يلي بدي امشيها. رح ناخد اكزامبل. اذا انا بدي اقطع من الرقم 1 للرقم 10 وبدي افشخ فشخه 1، يعني عم بعمل 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 صح؟ لانه انا عم بفشخ فشخه 1، يعني ما عندي 1.5 2.8 هودي ما في، عم بعمل بلس 1 لانه الستيب تبعي هي 1. اوكي وكل هيدا هلا بخبركم شو عم بيصير بالاكولاد. دونك لازم نحفظ هيدا الموضوع كتير منيح. starting point end point step. رح منبلش. الستارتنج بوينت تبعنا هو اي ايجال ا. انا كيف بدي اقول له بلش ب ا؟ بدي اقول له انت اي ايجال ا. هلا بقدر اعمل انيسياليزاسيون لاي هون ديريكت مثل ما انا عملت، اقول انت اي ايجال ا. في اعملها برات الفار، فوق قول انت اي بوين فيرجول، ارجع قول اي ايجال ا بقلب الفار، ما بيأثر. بس عادة لانه هيدي فارياب ما رح نستعملها الا بالفار ونرجع نكبها، دونك خلص بنقول انت اي ايجال ا. بس فينا نكون عم نستعمل فاريابل تاني بقلب الفار جايبينها من غير محل، هاي رح نشوفها بعدين. دونك لهلا الفار هي انت اي ايجال ا، هيدي هي الستارتنج بوينت تبعي. الاند بوينت تبعي بما انه انا بدي اوصل لل10 بقول له اي بلو بوتيت او ايجال ا 10. هون لازم حطوا ايجال ا 10، يعني اذا ما بحطوا ايجال ا 10 ما بياخد الفالور 10. وشو يعني ستيب 1 هي اي ايجال اي بلس 1. ومحل 3 نقط اللي كانوا موجودين هون رح حط هلا serial dot print ln e تقدر انا شوف شو هي اي. اوكي دونك هاي فيكم تعملوا هلا ابلود مثلا على الاردوينو تبعكم، وتطلعوا انتم من السيريال مونيتور شو هي اي. انا بدي اعرف هو شو عم بيعمل. دونك اذا بدي دقيق اشوف هو شو عم يعمل، دونك انا باول جوله لإلي اذا بدكم اي بتكون بقلب الفور من فوق، برنت اي شو بدها تطلع لي؟ بتطلع لي دونك اي هي طلع لي بيرجع بخلص، بتخلص من الاكولاد، يعني هون على الاكولاد بخلص وبيرجع لهون على الفار. بس يرجع على الفار شو بقول له الستيب؟ بقول له اي بلس 1. دونك شو بيعمل؟ بيعمل اي ايجال ا 1 بلس 1 لانه هي كانت 1 من قبل، راجع من هون ب 1 دونك بيوصل لهون بيعمل 1 بلس 1 وبيرجع بيعمل برنت اي بيطلع له اي ايجال ا 2. هلا كمان رح نعمله على السريع. دونك خلصها ب 2 بيطلع بيعملها بلس 1 بيطلع له اي ايجال ا 3. بيرجع 4 5 6 7 8 9 10. هون بدنا نوقف شوي. دونك انا كانت 9
طلع على الفار لفوق قال له بليز عمل لي ستيب بلس 1 يلي هي اي ايجال اي بلس 1. دونك عمل لي 9 بلس 1 طلع له 10 حط لي 10. هلا هون شو بيصير؟ اللي بيصير انه خلص الفار معه 10 وصل على الفار لفوق قال له انا الستيب تبعي هي 10 بلس 1. دونك بحط له 10 بلس 1 بتطلع له 11. بيطلع هو بالكونديشنز تبعه يلي هي الستارتنج بوينت والاند بوينت بعده بيناتهم بيطلع انا معي 11 بس الاند بوينت تبعي هي اي بلو بوتي وايجال اديس. دونك لا ما بفوت بقى على الفار بطلع منه. دونك هون بيطلع من الفار يعني ما بحط لي 11 وبفل ما بحط لي شيء خلص بحط 10 وبفل. هلا اذا كانت ستريكتومون بلو بوتي كو 10 شو بيصير عندي؟ دونك مثل ما قلنا بالاول 1 2 3 4 5 6 7 8 9 هول ما بيتغيروا اكيد بس بده يوصل لمحل صار 9 9 بلس 1 الي 10 10 منا اصغر من 10 ستريكتومون 10 ايجال ا 10. دونك هون بيعمل اكزit للفور. دونك قبل انا عملت افيشاج من 1 ل 10 هون اذا كانت ستريكتومون بلو بوتيت كو 10 بكون عم بعمل افيشاج من 1 لنف. هلا تنقول انا بدي عندي مثلا 6 بنز عندي على الاردوينو بدي احطهم اوتبوت في اتسلى حط بن مود 2 فيرجول اوتبوت 3 اوتبوت 4 اوتبوت 5 اوتبوت 6 اوتبوت 7 اوتبوت بس انه هاي بكون جبت لحالي 6 اسطر من الكود الزياده في اعملهم باربع اسطر وبطريقه افيكاس اكيد اكثر. شو هي؟ بقول له انا الستارتنج بوينت تبعي هو البن يلي هو 2 الاند بوينت تبعي هو البن يلي هو 7 والستاب تبعي هي 1. هلا بدي اقول لكم شيء اي بلس بلس واي ايجال اي بلس 1 هي ذاتها هودي الاثنين تسميه هي ذاتهم. فيكم تختاروا تحطوا اي بلس بلس فيكم تختاروا تحطوا اي ايجال اي بلس 1 هون ما بيأثر. دونك انا شو بعمل؟ بعمل انت بن اي سوري انت بن ايجال ا 2 يلي هي الستارتنج بوينت تبعي الاند بوينت بن بلوبتي ايجال ا 7 بقول له في شغله فشخه يلي هي بلس 1 دونك اي بلس بلس بكتب بن مود بن يلي elle va être remplacée par la valeur واوتبوت. شو بيصير عندي؟ اول مره بتبرم الفار بيطلع لي انه بن مود 2 اوتبوت بيرجع عندي 3 اوتبوت 4 اوتبوت 5 اوتبوت 6 اوتبوت 7 اوتبوت. بس اللي حطيت لكم اياها على الشمال دغري هيك بس تتفرجيكم اياها قبل ما اكمل هوديك يلي هي انه البن 8 ما بيوصل لها. يعني صح انه اذا عملنا بلس 1 بنوصل على 8 بس ما بيفوت على الفار دونك بيطلع منه. دونك هاي لازم ننتبه لها. دونك اذا بدكم هيدي هي بالمختصر الفار يعني جربنا نشرحها بطريقه سريعه. هلا رح نشوف اكيد الاكزامبل المكتوب بقلب الاردوينو كمان تنفهم اكثر الاوتور يلي كتب السكتش اللي استعملها. سو جايز من بعد ما شفنا كيف بتمشي الفار لوب خلونا نجرب نفسر الكود يلي هو فار لوب ايتريشن. دوك بنفوت على فايل examples control فار لوب ايتريشن. هات تنشوف جايز هيدا البروجرام تبعنا مقسم لأربع أقسام يلي هو مثل العادة الكومنتار يلي بيشرح شو بيعمل هيدا الكود الانت تايمر يلي رح نحكي عنها بشكل مفصل الفويد سيت اب والفويد لوب. خلونا نبلش بالأول نشرح شو بيعمل هيدا هالبروجرام. دونك هيدا السكتش المكتوب ان فات الاوتور هون عنده 6 ليد موصولين على الاردوينو على البن من الدو للست. دونك هودي البنات الموصولين من الدو للست بيعملوا بده يضويهم ورا بعضهم ويرجع العد العكسي. دونك بده يضويهم 1 2 3 4 5 6 6 5 4 3 2 1 هيك بده يعملون بس. سو سمبل البروجرام. اذا بدكم هاي بشكل مختصر. هلا هون الانت تايمر ايكوال 100 هون اذا بدكم الفرق بين اول تضوية وتاني تضوية يعني انا بضوي اول ليد 1 بنطر 100 برجع بضوي الثانية 100 بضوي الثالثة. دونك هيدا 100 هي 100 ملي سكوند اوكي هي اللي رح نستعملها هون تحت بالديلي تايمر. هلا رح نشوف اكيد بالتفاصيل. دونك هاي بتسهل علينا فات انا هون مثل ما عرفنا نحن من اسم الفاريابل يلي هو تايمر. دونك كان في سميها تي 1 كان في سميها تي 8 وات ايفر ا بي بس هون اخترت سميها تايمر تا انا فوق بعد وقت طويل انه هيدي هي الفاليو يلي عم بستعملها للديلي.
دونك هون اكيد انت كان في هون عاملها كونستنت كمان، ما كان في شيء بيمنع انه تكون كونستانت هيدا الفاليو، بس شيء الاوتور تبع السكتش انه ما يحطها كونستانت، بس نحن كمان كان فينا نحطها ما تتغير خلال البروجرام. دونك هون انا التايمر تبعيتي هي 100، هاي على الاكيد. وفي غيرها في بطئ في سريع. دونك هون اذا بكون عم عليها بكون عم بطئ، اذا بكون عم بوطيها بكون عم سرع، لانه اذا بعلي عن ال 100 ملي سكوند بتعلى النطره بين كل لد والتانية، دونك بتبطأ السرعه يلي عم ضوي فيها، بينما اذا بوطيها بقل الوقت يلي عم بنطر فيه بين اللد والتانية، دونك بتعلى السرعه. هلا كرمال الفويد سيت اب هون منفوت على الفار، نحن بعدنا شرحينا للفار بتفاصيلها، بس هون رح نشرحها بطريقه جديده. دونك بهيدا الفار بقلبها باول سكشن فيها عملت انيسياليزاسيون لفاريابل اسمها this pin. اوكي، هيدي الفاريابل هي دو تيب انتيير، وقلت له هيدي الفاليو ايكوال تو. دونك هيدا هو اذا بدكم اول سكشن بقلب الفار تبعيت. بتاني فار اعطيته الماكسيموم يلي بتوصل عليه هيدا الفاريابل اللي اسمها this pin، وقلت له هي اوطى من 8. دونك اذا هي انتيير وبدي اياها اوطى من 8 يعني 7. وهون هيدي الفاليو اكيد هي هون الباي اللي انا عم بمشي هي بلس 1. دونك هون this pin بلس 1 اذا بدكم، في حتى بلس في حتى بلس 1. دونك هون عملنا pin مود this pin output. دونك هون شو عم بيصير؟ اوكي، جيبوا ورقه وقلم جايز وخلونا نفسر هالفار شو عم بيصير فيها. دونك على هيدي الفار انا عندي بالاول this pin equal to نزل pin مود حتى 2 output وصل على الاكولاد وطلع لفوق، قال انه زادة بلس 1 صارت 3 اصغر من 8 a. دونك فات على الفار بقلب الفار 3 حتى output طلع. دونك انا صرت 3 عملت اوتبوت، الكاتر عملت نفس الشيء 5 6 7. هلا بس يوصل على الست بينزل بيعملها اوتبوت وبيطلع 7 بلس 1 8 اصغر من 8 هي لا 8 لا ايجال او 8. وهون انا قلت له انه ستريكتومون بلو بتيت كو 8، دونك بيطلع منها. بكون نحن حطينا هلا كل البنات تبعنا اوتبوت يلي هن من 2 ل 7 يلي انا وصل عليهم اصلا اللادات تبعنا. بينزل على الفويد لوب كمان عندي نفس الفار exactly the same، وهون بعمل نفس الشيء اللي كنت عم بعمله قبل. دونك انا بلشت ب2 حطيتها هاي، نطرت 100 ملي سكوند لانه هون التايمر equal 100، ورجعت من بعدها طفيتها طلعت لفوق، عملتها this pin بلس 1 صارت 3، ضويت ال 3 نطرت 100 ملي سكوند طفيتها، وبضلني مكمل هيك تأوصل على الست. بوصل على الست بحطها هاي بنطر 100 ملي سكوند بطفيها بطلع لفوق بعملها بلس 1 7 بلس 1 صارت 8. 8 منا اصغر من 8، 8 لا ايجال او 8. دونك انا بظهر من هيدا الفار بنزل لتحت. دونك شو بكون عملت هون؟ بكون ضويتهم من الان للسيس لللادات تبعنا، ضويتها من الان للسيس. الفار اللي تحت اوكي انت this pin equal 7 this pin est plus grand ou égal à 2 this pin moins يعني moins 1. دونك انا هون هيدا البن عندي هو ست، ببلش بالست بحطه هاي بنطر 100 ملي سكوند بطفيها، برجع بعمل موان 1 بصير 6 هاي بنطر 100 ملي سكوند بطفيها 5 4 3 2 بوصل على 2. انا قايل له بلو جراند او ايجال ا 2 الي ايجال ا 2 بضويها بنطر 100 ملي سكوند بطفيها بطلع لفوق 2 موان 1 1 ان ني با بلو جراند او ايجال ا 2 بظهر من الفار. بس اظهر من الفار خلص هون بكون شو بكون عملت بهيدا الفار اللي هون بهيدي كلها سوا، بكون ضويتهم من السيس للدو. يعني انا بالاول ضويتهم من الدو للسيس، هلا ضويتهم من السيس للدو، بس اطلع لهون برجع بعيد. دونك برجع بضوي من الدو للسيس، برجع بضوي من السيس للدو، دو للسيس سيس للدو، وبضلني هيك عن عطول لانه هيدا الفويد لوب تبعيتي. دونك هيدا اذا بدكم باختصار كتير كبير شرح الفور لوب ايتريشن. اوكي هلا رح ننتقل على نعمل السيركوي قدامنا، نشكشك كل شيء ونشوف. من بعد ما شرحنا الكود تبع الفار خلونا نقولكم انه السيركوي اللي رح نشرحه هلا هو ذاته رح يكون للاري، فما رح نرجع نعيد الشرح تبعه، رح يكون نفس تركيبه السيركوي. دونك ما تفكوا السيركوي من بعد ما تخلصوا منخلص البارت اللاب تبع هيدا الكود. كيف بدنا نوصل الستة لاد؟ ان فات منوصل رح نستعمل البن من 2 ل 7 كلهم سوا، منوصل عليهم ريزيستانس 330 اوم، بيرجع الريزيستانس
بنوصلها على الاجر الطويله تبع الليد، وبيرجع على الاجر القصيره بنوصلها على الجراوند. هلا انا بالرسمه حطيت ليد وحده، بس انتم اكيد حطوا 6، بس انا ما رح يساووا كانوا معي بترتيب. دونك هيدي هي. خلينا ننتقل على الليد نشوف على ارض الواقع شو بيصير معنا. سو جايز مثل ما اتفقنا اردوينو 6 ريزيستانس و6 ليد، هيدا كل شيء نحن بحاجه له تنعمل المونتاج تبعنا. هلا بما انه المونتاج تبعنا هو ذاته لكل الاكزامبلات يلي رح بنشوفها اليوم، فرح نعمله مره وحده بالفيديو، هوليك بس رح نعمل الابلود. دونك مثل ما شفنا بالفيديو اللي قبل كيف بدنا نوصل، نحن عم نحكي من البن 2 للبن 7. دونك اللي رح اعمله انا اني رح شكل ريزيستانس. هلا رح اعمل هيك، رح شكل ريزيستانس بقلب كل بن على البريد بورد بهدف انه اوفر الشرايط. اوكي. دونك هيدا 3 نيجي هلا. اوكي، اللي رح اعمله هلا اني رح تعوجهم بهيدا الشكل لكل الريزيستانسات. بذكر انه عم نستعمل الريزيستانس اللي هي 330 اوم. اوكي. هلا ازعج شيء بالتاريخ شو انه وقتها تصير تزيح الاردوينو شمال يمين، بس اتس اوكي يعني اكيد. هلا بعد عنا 3 1. هلا انا ما حبيت غير بالبروجرام، بس اكيد كان فينا نغير، كان فينا ننقي شوي البنات اسباسيه عن بعضهم، يعني مش يكونوا هالقد قراب من بعضهم، بس كرمال التوصيل، مش كرمال شيء تاني. دونك مثل ما شفتوا هودي 7 لدات، 7 ريزيستانسات. بدنا نتاكد انه الاجرين ما يكونوا دقين ببعضهم، هيدا اهم شيء، يكونوا الاجرين مش دقين ببعضهم. هلا اللي رح نعمله رح نحط ريزيستانس من كل لون، هيك لون ايه لون لا، بس نتسلى يعني ويكون المنظر حلو، مش اكثر من هيك. دونك اللي رح نعمله رح نجرب نساقب كل الريزيستانسات على كل اللدات على نفس النقطة. يعني أنا عم بحط الإجرة الطويلة، عم بحط الإجرة القصيرة. دونك إجرة الطويلة هون، وإجرة القصيرة هون، وهيك بيكون خلص الشيما تبعنا. اوكي. هلا رح اعمل ابلود واقول لكم شو بيصير معي. دونك انا هلا رح فوت على فايل اكزامبلز كنترول فور لوب iteration مثل ما شفنا قبل، ورح اعمل لها ابلود. دونك عم نشوف هلا كيف عم بيضووا ورا بعضهم، يعني بالروحه وبالرجعه. ما بعرف اذا فيي اقرب هيك. اوكي، عم تشوفون كيف عم بيضووا ورا بعض. هلا هو ذاته الشيما بنعمله للاري، بس قبل ما نعمل ابلود تبع الاري خلينا بالاول نشوف شو يعني اري. سو جايز هلا وصلنا تنشرح عن التابلو. مثل ما شايفين قدامكم عندنا تابلو فيه 6 كاز، وكل كاز بقلبه بدنا نعبيها انفورميشن. هلا نحن هون بكونسبت التابلو بدنا نحكي عن شغلتين اساسيتين. اول وحده هي العد. دونك اذا انتم عاده اذا بقلكم كبر التابلو 6 وبتعدوا من ا لسيس اتس اوكي، بس عاده بالتابلو تنعد ارقام الكاز بنعد من 0 ل 5. يعني عادة انتم بتبلشوا تعدوا حيلا شغلة من ا وطلوع، بقلب التابلو بنبلش نعد من 0 وطلوع. دونك ما عندي شيء اسمه ما عندي شيء اسمه بلش ب على طول ببلش ب0. ها اول شغله. ثاني شغله حنشوفها بالسلايدات بعدين. دونك اول شيء 1 2 3 4 5 اللي عادة انتم بتعدوها هيدي اسمها element number، هيدي بينكم وبين نفسكم. بينما بينكم وبين السكتش وبينكم بين البروجرام بدكم تعدوا 0 1 2 3 4 5. ما عندي شيء اسمه 1 2 3 4 5 6، عندي شيء اسمه 0 1 2 3 4 5. هيدا اسمه index number. هلا رح نقول انه هيدي التابلو هي اسمها ماي كار. اوكي، رح نقول انه هاد التابلو اسمها ماي كار. ده تيب كارز اكيد، ورح نجرب نعبيها. دونك اول كاز رح بحط فيها رونو، تاني كاز رح احط فيها مرسيدس، تالت كاز رح احط فيها جولف، بي ام دبليو، نيسان وفراري. دونك انا بالنسبه لإلي باول كاز بماي كار 0 بكتب هيك النوتاسيون تبعي، عندي بقلبها رونو. دونك انا اذا بستعمل ماي كار كروشيه 0 كروشيه كان عم بستعمل كلمه رونو.
رونو هي the first element in cars او in my car. دونك انا هون بقلب هيدا التابلو عندي the first element بقلب هيدا التابلو هو رونو. بس كيف بعيط للفيرست element؟ بقول ماي كار زيرو، ما بقول ماي كار 1، لانه ماي كار 1 هي مرسيدس، هي دوزيام اليمان من التابلو. دونك بعرف انه شوي معقده، بس اذا بدكم هيك يعني هيدا العرف اذا بدكم، وبعدين بتتعودوا له، يعني روق هيدي ستاندر وبعدين بتتعودوا له. دونك ماي كار زيرو هي رونو، ماي كار 4 هي نيسان، بس لو سانكيام اليمان من التابلو هو نيسان. اوكي، مش لو كاتريام اليمان من التابلو منا نيسان، هي بي ام دبليو يلي هي ماي كار 3. اوكي، رح نشوفها هلا على روق. وقت اقول التوتال نمبر تبع التوتال اليمنت نمبر عاده هو بيكون طول التابلو. طول التابلو هون منه 5، لانه اذا بتقولوا لي طول التابلو 5 بالنسبه له، بالنسبه لإلي في 5 فيه 5 اذا بدنا نقول فاريابل، او فيه 5 داتا، او فيه 5 دوني، او فيه 5 انفو. بينما الحقيقه لا، الحقيقه انه فيه 6. دونك انا ليش بستعمل element number؟ تشوف قد ايه طوله للتابلو. دونك اذا انا بجي بقول التابلو تبعي طوله 6، مش معناتها فيه 7 كاركترز لانه بلشنا نعد من الزيرو، لا، معناته فيها 5 كاركتر مثل ما شايفين. ماكس اندكس نمبر هي اللينكس يلي هو قد ايه طول التابلو موقع. ليه موقع؟ لانه بلشت تعد من زيرو. دونك بدنا ننتبه قصه هيدي الزيرو. في كتير اشخاص بيتغلبطوا بيقولوا انه اوكي اذا قلت انه التابلو تبعي فيه طوله 6، دونك اكيد عندي سات اليمان. لا، هو فيه 6 اليمان، دونك عندي سات 5 اندكس، اذا حديث 5 اندكس يلي هن 6 اليمان بعدهم، يعني عادي روق. رح نشوف هلا كيف اون ديفيني. اذا بدكم رح نعمل شيء قريب على رح نعمل شيء اذا بدكم قريب على الكود الحقيقي، بس انه مش هيدا الكود السوبر حقيقي. دونك الكارز هون هي التيب، يعني كيف انتيجر، كيف فلوت، كيف اللي قصص تعلمناهم الداتا تايب. هون الداتا تايب تبع التابلو، ما بقدر حط بقلب التابلو الا الداتا تايب تبع التابلو. يعني انا اذا قلت كارز ماي كار ما في حط بقلبه تفاح، لانه التفاح منا سياره، ما في حط تفاح. دونك انا اتفقت انه هيدا التابلو هو للسيارات، انا اتفقت انه هيدا التابلو هو للانتيه. دونك خلص ما في حط بقلبه الا الداتا تايب، يعني انا اتفقت عليه. هون وقت قلت كارز ماي كار حطيت كروشيه فاضيين. وقت احط لك كروشيه فاضيين جو في دير دو شوز. اول شغله ما بدي اقول قديش طول التابلو تبعي، لانه يمكن كتير اوقات ما بعرف. تاني شغله لانه عبالي اعمل مثل ما عملت هون، ما حط 0 1 2 3 واقعد هيك. دونك انا هون شو عم بقول؟ بدل ما اقول ماي كار 0 ايكوال رينو، ماي كار 1 ايكوال مرسيدس، رح نشوفها هيدي بعدين. حطيتهم كلهم بهيك ليست وسكرتهم باكولاد مع بوين فيرجول، روق. دونك هون عملت ديفينيسيون لماي كار 6 وحطيت بقلبه كل الفاليوز اللي جايين من بعدها. دونك بهذه الطريقه هون حصرت قديش طول التابلو تبعي. هلا اذا انا بدي اعمل ديفينيسيون للتابلو ما بعرف قد ايه بدي احط بقلبه داتا، في اقول كارز ماي كار كروشيه فاضيين بوين فيرجول. دونك ساعتها اذا بدي احط بقلبه فالور بقول ماي كار 0 1 2 3 4 5 ايكوال اسامي السيارات تبعي، بيرجع ماي كار 6 ايكوال وقد ما بدكم. هلا انا شو عملت؟ جيت قلت ناخد شيء قريب على الواقع. جيت قلت انت ماي نم 6 بوين فيرجول. شو يعني؟ يعني عملت تابلو اسمه ماي نم يرمز الى ماي نمبر، وهيدا التابلو دو تيب انتجر، يعني ما بيساع فيه الا الانتيه. وقلت انه فيه ستة اليمان. وقلت فور انت ايكوال 0 اي بلو بيتي او ايجال ا 5 اي ايجال اي بلس 1. بتتذكروها هيدي بالفيديو هلا من 10 دقائق شفناها. يعني من الاليمان 0 اذا بدكم انا بطمح روح من الاليمان 0 للاليمان 5 وامشي فيهم بلس 1 بلس 1 بلس 1، يعني فشخه، يعني كاز. بقول ماي نوم اي elle va être remplacée par 0 par 1 2 3 4 5 égale à i. donc انا بالكاز 0 حط لي 0، بالكاز 1 حط لي 1، بالكاز 2 حط لي 2 3 3 4 4 5 5. donc بهيدا الطريقه بكون عبيت التابلو تبعي مثل ما انتم شايفين. دونك حتى كمان التابلو اذا بدكم عم نشوف ريبريزنتاسيون تحت كمان بتكون 0 1 2 3 4 5. دونك اول اليمان 0 حطيت بقلبه 0، اخر اليمان يلي هو 5 حطيت بقلبه 5، والمجموع هو 6 elements.
دونك هيدا كانت التابلو لنا. هلا نحن بعد شوي رح نرجع نشوف الكود تبع الاردوينو يلي بقلبه رح نشوف كمان خليطة فار واري، ورح نشوف كيف فينا نستعملها هيدي تنوفر شغل على حالنا وقت بدنا نعمل كوداج تنطلع اوتبوت لكذا بن من الاردوينو، يعني نقول كذا بن من الاردوينو هن اوتبوت. سو جايز، من بعد ما شرحنا عن الاريز خلينا نشوف الكود تبعه. دونك هلا بدنا نفوت على فايل examples control arrays. اوكي، مثل ما قلنا قبل arrays بالانجلي يعني تابلو، يعني اذا بدكم هو جدول. دونك هيدا التابلو تبعنا هو بيكون سطر واحد وفيه كذا كاز بقلبه. دونك هلا بعدنا اصلا شايفين الشرح، خلينا نفوت اكثر على السكتش المكتوب. دونك هيدا السكتش كمان مقسم لاربع اقسام، عندي قسم الكومنتير، قسم الانيسياليزاسيون، قسم السيت اب، وقسم اللوب. تنبلش من فوق. دونك شو بيعمل هيدا شو بيعمل هالسكتش؟ هيدا السكتش بده يضوي اللادات من الدو يلي نحن عنا اياهم ست لادات يعني موصلين على البنز من الدو للست، بده يضويهم بشكل حسب التابلو، حسب هن كيف مصفصفين بقلب التابلو. دونك رح انزل لتحت تا اشرح بتفاصيل اكثر. دونك انا اذا بنزل لتحت بنشوف انه التايمر هي بعدها 100. دونك هون اذا مثل ما عم تشوفوا التايمر 100 مثل الاكزامبل اللي شفناه قبل، فينا كمان نغير هون التايمر، فينا نبطئ فينا نسرع، ما في مشكله. البنز هون شو عملت انيسياليزاسيون لتابلو اسمه ليد بنز، وفيه تيب انتيه. دونك كل الفاليوز بقلبه حيكونوا انتيه. ما عطيت قديش اللينث تبعه، ما عطيت قديش عدد الكاس تبعه، بس انا عطيت نومبر دو كاز معين، يعني بقلب الاكولاد حددت شو هن الفاليوز تبعي. دونك اول فاليو هي 2 7 4 6 5 3. دونك اذا بدكم هي 2 3 4 5 6 7، بس انا شقلبتهم تا وقتها بدي ضويهم يضووا بطريقه مشقلبه. وشو قلت له البن كاونت تبعي هو 6. شو يعني بن كاونت؟ هيدي الفارياب مثل ما اسمها بدل عليها، اذا بدكم هو عدد البنز يلي انا عندي يلي هو 6. دونك رح استعملها تعرف قديش قد ايه كبر التابلو تبعي يلي هو فيه 6 فاليوز. دونك هو 6. بننزل على الفويد سيت اب، بنشوف باول فار هيدا الفار عم بتحط لي كل البنز تبعي اوتبوت. هلا ما تحس الفار معقده انه هلا في عندي فار واري بقلبها وهيك، يعني ما تحسوها هالقد كومبليكي. رح لكم اياها بطريقه كتير سامبل. هون الكاز اللي رقمها 0 بالليد بنز اي فاليو فيها 2. الكاز اللي رقمها 1 فيها 7، اللي رقمها 2 فيها 4، اللي رقمها 3 فيها 6، اللي رقمها 4 فيها 5، اللي رقمها 5 فيها 3. وليش قلت له اقل من بن كاونت؟ لانه ما عندي كاز رقمها 6، يعني اذا صارت this pin equals 6 let pins 6 حط لي اياها اوتبوت، ما عندي اياها، ما عندي 6 هون. انا هون عندي 6 فالور، بس عندي اذا بدكم انتر جيمي لحديت الكاز 5 مثل ما شفنا قبل شوي، لانه بالاريز بنعد من الزيرو لل5 اذا عندي 6، ما بنعد من ال1 لل6. دونك هون ما بياخد السيس تبعي وبحطهم كلهم اوتبوت. بينزل على اللوب كمان نفس الشي جايز مثل فوق. دونك انا اول كاز ضويتها، تاني كاز، تالت كاز، لسانكيام كاز ضويتها يلي هي سادس فاليو بهيدا الاكولاد، وهيك بكون عم ضويهم. وتحت بالفار انا هون بقول له انت this pin. اوكي، هون عندي تويست صغيرة، وقت اقول له this pin equal pin count minus 1، يعني عم بقول له بلش هيدي البن من السيستم وقا بلشها من الكاز 5، لانه انا بعرف انه this pin هو 6، بس انا الستة ما عندي كاز 6، عندي كاز 5. دونك هون بقول له بلشني من الكاز 5 وخلص لي بالكاز 0. وكمان بيبرم هون موقع اكيد بيبرمون على كل الكازات، بيجي من 3 لل5 لل6 لل4 لل7 لل2، يعني من الكاز 5 4 3 2 1 0 بيقطع على كل الكازات وبيضوي اللادات. هلا رح نوصل السيركوي تبعنا، رح نوصل كل السيركوي ونشوف قدامنا شو اللي عم بيصير. اوكي، من بعد ما شفنا شو يعني array وفسرنا كل شيء هو ذاته بعد الشما ما غيرنا، فرح نعمل هلا الابلود تبع الشما تبع الاريز تبع السكتش تبع الاري سوري. فرح بنشوف انه كيف عم بيضووا
مثل ما نحن ديجا حاطينها بالبروجرام، يعني 2 7 4 6 5 برو. دونك عم نشوف كيف عم بتصير. بنهاية هيدا الحلقة برجع بشكر سي بي الكترونيكس على رعايتهم لهيدا التوتوريال ودعمهم لنا، وبقول لكم انه فيكم تحصلوا على الكت يلي بتخولكم تقطعوا كل هيدا التوتوريال ويكون عندكم كل الاغراض الافيلبل، وفيكم كمان تتواصلوا معنا لحيالا سؤال عندكم اياه بالكومنتس تحت الفيديو على صفحتنا على صفحة الفيسبوك او التويتر او الانستغرام، او عبر الويب سايت شركة سي بي الكترونيكس، او رقم التليفون يعني عم بيقطع باسفل الشاشة، او على التويتر اكونت تبعي @جمرك. وكمان بدي لكم لكل الاشخاص يلي عبالهم انه نساعدهم بالبروجكتس تبعهم او عندهم بروجيكت بدهم يعملوها، فيكم كمان تتواصلوا معنا ونحن مستعدين انه نعمل. او كل الاشخاص يلي عبالها تاخذ برايفت كورسز اكيد نحن جاهزين تنكون حدكم ونساعدكم. وما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب للشانل.